أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير عليكم جميعا، أخواتي في الله، أحباباتي، إن شاء الله ربي تكونوا لاباس، تكونوا بخير. الوصفة تاع اليوم أقسم بالله أقسم بالله أقسم بالله مجربة مني شخصيا، يعني جربتها شخصيا. يعني يرحم والدين على المرأة اللي عطاتها لي وقت، والله يعني سبحان الله درتها، يعني لقيت فيها شفاء عظيم. الله هو الشافي والحمد لله ونعم بالله. المهم هاد الوصفة تاع اليوم خاصة للسعال، يعني اللي عنده كحة ما ديما لي انا دوكا. المهم كنت في العيادة الصحية الاولاد، يعني مساكن كامل راهم مرضى، وبدا الجو هكا يبرد علينا شويه، راهم كامل يسعلوا، كامل عندهم السخانه والقراجم. المهم انا هاد الوصفه راني اللي نشوفها نلقاها قدامي، نلقى وليدها يسعى ولا يتسعى، راني نقولها لها، يعني ماني باخله عليها حتى واحد. ما دوك قررت ندير هكا فيديو باش كامل ان شاء الله تشوفوها، واللي شافت الفيديو يعني نحملوا امانه يبارطاجي بعد الفيديو، يبارطاجيه ويمدوا الناس، يعني يخلي الناس كامل ان شاء الله يلقاو فيه الشفاء. راهو يعني سبحان الله. يعني والله شوفوا، انا درت لبنتي عام كامل هي تسعل، عام او اكثر هي تسعل، ما خليت بها حتى طبيب. والله من درت لها هاد الوصفه هذه، والله يعني سبحان الله، تقول كانت تكتب ما كانت تسعل، ما كانت في هذيك الحاله. انا تاني درت، يعني كنا نديرو كامل ولادي زوجي بناتي ندير لهم كامل هاد الوصفه، غير اللي يعود عاد نشوفو يعاد بدا يكح نروح نجري ندير له البصله. المهم البنات حباباتي، دوكا ندخل في الوصفه كيفاش نديروها. البصل، عندنا البصله، عندنا السكر، هذا واش تطلب هاد الوصفه هذه. البصله هذه تكون البصله الحمراء، راس تاع بصله، تقشريه، تنحيو القشره هذه الفوقانيه، ترحيه، ديري فيه طاوه، دير اذا كان راس كبير ديري 2 معالق تاع العشاء تاع الفم كيما نقولوا، 2 معالق تاع الفم سكر. ترحي البصله، ترحيها تربيها في الرحايه ديك تاع البصله عادي، ديري 2 معالق تاع العشاء اللي هو 2 معالق تاع الفم تاع السكر، تحطيها في طاوه، تحطيها على نار تكون دليله شويه، ماشي دليله خلاص ومش قويه بزاف، وتخليها تغلي في هذاك السكر حتى يذوب السكر هذاك تماما. تنحي تصفيها، ديرها في الصفايه ديك تاع الحليب، تصفيها ديريها في فنجان، ولازم تشربيها تكون دافيه، ما تكونش بارده، ما تكونش سخونه، ما تكونش بارده. هي مليحه الصباح الريق، ومليحه في الليل قبل النوم. والله والله ونحلف عليها، راني مجربتها انا شخصيا اقسم بالله. قلت درتها لبنتي من كانت عام كامل هي تسعل او اكثر، كي درتها لها سبحان الله العلي العظيم، نديرها لي انا كي نعود نسعل. والله دوك يعني الحمد لله، يعني عندنا حتى عندنا يعني تقريبا ما نسالوش. واللي نشوفو سال من وليداتي ولا زوجها غدا نروح نديرو البصله. البصله موجوده في كل بيت، ما تخطي حتى بيت، البصله والسكر موجودين في كل بيت. ديروها لوليداتكم وحتشوفوا ان شاء الله ربي يجيب الشفاء ان شاء الله يا ربي. قلت لكم يا البنات، من بعد ما ترحيها وتحطيها تغلي بهذاك السكر، لازم يذوب السكر هذاك تماما، تصفيها في الصفايه، حتحصلي على هذا العصير هذا. ها حتحصلي على هذا العصير. والله انا نحب هذا العصير، نموت عليه. كاين اللي ما يحبش ريحه البصل، انا وليداتي كيعودوا يشربوه دراع، ما يحبوش ريحه البصله، بس انايا والله نموت عليه. هاكا تحصلي على هذا العصير هذا، هاكا تشوفي فيه. هذا تشربوا الصباح الريق، تشربي قبل ما ترقدي، يكون دافي شويه. والله حتتحسني ان شاء الله، حترتاحي. ديري على الاقل 3 ايام، 3 ايام، وغرفه تاع العشاء يشرب. اذا عاد يعني يشتي يحب تشربيها، اشربي حتى نص فنجان، حتى فنجان مش حضرك. الاولاد الصغار على بالي بهم شويه يتعصبوا، على بالي كيف هي يرفضوا هاد الحوايج هادو. اعطيهم غرفه تاع الفم الصباح، وغرفه قبل الرقاد في الليل، وحتشوفي ان شاء الله النتيجه. والله حتنبهري بها، ربي يجيب الشفاء ان شاء الله لوليداتنا جميعا يا ربي. وشكرا لكم، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.